بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن عدوهم. أيها الإخوة، قناتي هذه انضرت مع الأسف، انضربت من قبل يوتيوب بسبب الأحداث الأخيرة اللي نشرتها في لبنان، وما نذكر أيضا ما نذكر في هذا الفيديو، نخاف يحضرون هذا الفيديو، يوتيوب تحضره. فقناتي الثانية بالوصف تابعوها، وراح ننشر محتوى بإذن الله على القناة الثانية، لأن هذه القناة بعد راح ما أنشر محتوى فيها. آخر فيديو للقناة هو هذا، بعد ما ننشر غيره. فتابعوا قناتي الثانية، والحمد لله الحمد لله من أول ما استبدينا بهذه القناة إلى الآن القناة 1,400,000 كما ترون، 1,453,000 مشاهدات القناة، والحمد لله مشاهدات جيدة جدا، والحمد لله والشكر على نعمة الإسلام ونعمة التشيع. فالمهم إخوانا، لجل خدمة أهل البيت عليهم السلام كل الفيديوهات هذه نحذفها، وراح نحملها أيضا بقناتنا الثانية. قناتنا الثانية تضغطون على الوصف تجون مكتوبة قناة الثانية الاحتياطية، قناتي الثانية الاحتياطية، تضغط عليها هذه القناة. نعم كما ترون 10 فيديوهات محمل، بعد ما محمل، ولكن أسعى أحمل فيديوهات القناة الأولية بقناتي الثانية. هذه القناة إلى الآن بعد شنهي ما نحط بيها أي فيديوهات. ليش انضربت من قبل يوتيوب؟ لأن بعد الفيديوهات المنشورات ما بيها مشاهدات، وطبعا دزول رسالة انذارات وتحذيرات من قبل يوتيوب. فنسأل من الله الإخلاص، وحبيت أراويكم القناة شلون انضربت. ما بيها بعد، لا بيها مشاهدات خاصة ولا بيها. فاحنا نحب تبليغ الرسالة، رسالة أهل البيت عليهم السلام، وما نحب نبطل من هذه تبليغ الرسالة. زين، فأرجوكم اضغطوا على الرابط واشتركوا بالقناة. زين، فهذه القناة من المؤسف انضربت، يعني بعد ما عليها علاج. وطبعا يوتيوب شركة أمريكية، ما تقدر تتابع، منين أتابع يعني؟ فدعمها، راسلت الدعم مالها، يقول احنا بعد عندنا سياسات خاصة وقوانين لازم نتبعها. فتنشر لك فيديو أو مقطع، هم يدعون هي يدعون الجماعة، يدعون يقول أنت عندك بكل شيء حرية، تقدر تتكلم، حرية البيان، مدري شو يسمونها. وينها حرية البيان؟ هذه القناة شوي تكلمين عن لبنان وعن السيد، ما نذكر اسمه، فبهذلتوها، بهذلتهم القناة. ورسلتوا على جيميل، رسلتوا على جيميل انذارات بأنه لا تنشر على السيد. ليش تنشر على السيد؟ اليوتيوب، اليوتيوب بنفس الشركة تقول لك انت كصانع محتوى ما لازم تنشر. اذا نوبة ثانية شفناك نشرت، يقولون يسدون القناة. الشركة الامريكية تقول نسد قناتك اليوتيوب. نعم، يوتيوب ما تقبل انت تنشر على السيد او تشيع السيد فاحنا القناة الثانية ارجوكم اشتركوا بيها، لان راح نستمر وما نبطل باذن الله وبقوة الله. اكثر الشباب، اكثر الاخوة يقولون
استمر بهذه القناة. لا حبيبي، هذه القناة انضربت بعد ما كل استمرار ما يفيدها، كل استمرار ما يفيدها. تنشر بيها ولكن مشاهدات ما تجيب. فنمشي للقناة الثانية. المهم مو المشاهدات أيها الإخوة، صحيح خلق كم شيء، تبليغ الرسالة هذا المهم، ولكن مو يكون أكو ناس يجون يشوفون هذه الرسالة اللي تبلغها أنت. لا حد يفكر على المشاهدات، لو ندور مشاهدات، لا والله أبدا. نحب يعني تبليغ الرسالة تصل إلى العالم، هي هاي. فأرجو من الإخوة يشتركوا بالقناة الثانية، ولا تنسوني من خالص زعاكم. الحقيقة من نهد ما انذارات يوتيوب اجتنا على الجيميل الى الان، يعني بالواقع بالي ما مرتاح كلش زين، وما عندي خلق، ما عندي خلق اصنع محتوى، ما عندي خلق اصنع محتوى. لان يوتيوب ما ادري هسه حرية البيان اللي هم يعبرون عنها شنو مقصودهم، وينها حرية البيان؟ شو حصر عليك تتكلم عن السيد، حصر عليك تتكلم يعني يحسبونك يعني داعشي، يحسبونك ما ادري والله شو يحسبونك. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين الإمام علي عليه السلام، ونخدم شريعة محمد وآل محمد إلى يوم القيامة بإذن الله، إذا عدلين، إذا رب العالمين أعطانا عمر نستمر ولا نبالي. فخل شركة يوتيوب تحضرنا، خل شركة يوتيوب تسدنا، احنا مستمرين بإذن الله. فدعمكم يا شباب، دعمكم للقناة الثانية، دعمكم. نسأل من الله الإخلاص. هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.